اهلا بكم في حلقة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح سعيد، صباح شريف على جمهور النادي الاهلي العظيم. النادي الاهلي خلاص انهى التدريبات الجماعية امبارح، والحمد لله مفيش جديد في الاصابات. طبعا اللي هيغيبوا على الماتش عمرو السولية وزائد علي معلول للاصابة، ومحمد طاهر واحمد عبد القادر وخالد عبد الفتاح لتراكم البطاقات، وكمان مروان عطية علشان سبب الجواز بتاعه. والحمد لله الاهلي يدخل بثقه كبيره قدام المصري البورسعيدي. النهارده هيبقى ماتش قوي جدا جدا، لان المصري بجد خصم صعب، وهو متواجد في المركز الثالث بعد النادي الاهلي، لان النادي الاهلي الثاني وبيراميدز الاول. وكمان بيراميدز النهارده قابل نادي الزمالك، فاتمنى الزمالك يكون يلعب ماتش كويس قدام نادي بيراميدز ويحصل على 3 نقاط. دي كمان هتخلي الاهلي كمان اعلى كمان بشويه، لان الفرق ما بينهم دلوقتي 7 نقاط. فلو الزمالك كسب بيراميدز هيبقى فرق 10 نقاط. بس اهم حاجه الاهلي يكون كسبان قدام المصري البورسعيدي عشان يبقوا 10 نقاط. وكمان الاهلي ليه كمان 3 ماتشات مؤجلات، لان بجد الفتره الجايه صعبه على النادي الاهلي. اول حاجه عندك 8 اللقاءات بتوع النادي الاهلي بجد هيكونوا صعبين جدا على النادي الاهلي. اولهم المصري النهارده، بعد كده هيكون سيراميكا وكمان المقاولين وانبي وزد والبنك الاهلي وكمان فيوتشر. فاتمنى من الله ان يثبت لعيبه الاهلي في الملعب، لان الماتش النهارده محتاج مجهود بدني جامد جدا. عندك كمان هيقابل خصم قوي جدا اللي هو المصري البورسعيدي، لان المدرب بتاعه علي ماهر. طبعا علي ماهر بيمتاز بالتمريرات الصحيحة، بيمتاز بالكرات الطولية والعرضية. سريع جدا في الهجمات المرتدة، وكمان بيضغط بلعب الضاغط عليه. طبعا الأول الاهلي هنكلمكم الاهلي لعب معاه في الدور الاولاني، كسب المصري البورسعيدي 4-0. فبالتالي انت ما تاخدش على المباراه دي، لازم مصر كولر يحفظ اللعيبه، لازم يكون متفرج على المصري البورسعيدي جامد جدا في اخر ماتش قدام المقاولين. لان المصري البورسعيدي عمل ماتش هايل وماتش جامد. وبعدين مدرب المصري البورسعيدي علي ماهر يمتاز بالروح العالية، بروح مع اللعيبة، بيلعب بشكل ضاغط جدا قدام الأهلي. طبعا الأهلي كمان آخر مواجهتين ليه بيراميدز رايح جاي، كسب بيراميدز رايح جاي. طبعا في الماتش الأولاني الأهلي كسب بيراميدز 3-2، والماتش الثاني 1-0. لكن الماتش الثاني الاهلي المصري عمل مباراه جميله جدا في خط الدفاع وخط الوسط وفي خط الهجوم. وسام ابو علي الهجمه الوحيده اللي جابها جون، وكان امام عاشور مستواه كويس جدا. فاتمنى من الاهلي انه يضغط في البدايه، يعمل ضغط عالي على علي ماهر علشان ما يديش الفرصه للعيبه ان هم يستحوذوا على اللعب ويلعبوا الند قدام الاهلي. لان كل فرق النهارده الدوري بتلعب قدام الاهلي بقوه فارطه، بكله بيبقى قدام الاهلي كانه مانشستر سيتي، مش عارف ليه. بيبقى قدام الانديه التانية بيبقى ماتش رايح جاي ماتش رايح جاي، وماتشات مش قويه جدا. لكن قدام الاهلي كله بيمتاز بالقوه، قدام الاهلي كل اللعيبه عايزه تثبت نفسها قدام الاهلي. طبعا مصر الكوره في بعد مباراه بيراميدز، احد الصحفيين سالوه قال له انت خدت الدوري بنسبه كام؟ قال له انا 0%، لسه ما عملتش حاجه، لسه قدامي ماتشات مؤجله. بس ان شاء الله اللعيبه تحط الكلام ده في دماغها وتنزل مركزه في الملعب، وتنزل في امل عليها انها تاخد 3 نقاط، لان بجد النهارده مباراه قويه جدا. 3 نقاط مهمه جدا للنادي الاهلي في مسيره الدوري ال 44. لو الاهلي طبعا عايز ياخد الدوري لازم يعمل سلسله انتصارات متتاليه، ما يجيش المصري البورسعيدي يوقفك، او التعادل او الهزيمه للنادي الاهلي. الموضوع هيبقى صعب جدا للنادي الاهلي، لان الاهلي كل حاجه يحتاجها النهارده. اهم حاجه الاهلي لازم يتمسك ب3 نقاط، لان 3 نقاط النهارده هيبقوا فرق كبير للنادي الاهلي، بدل 7 هيبقى 10. بس في نفس الوقت لو تعثر نادي بيراميدز قدام نادي الزمالك
وهنشوف الماتش وهنحكم على الماتش، وبعد كده هيبقى لنا كلام تاني بعد المباراة. واتمنى ان الاهلي يدوس بنزين في البداية، يضغط من قدام، يستحوذ على الكورة، اي فرصة تجيله يحاول يلخصها ويحاول يخلصها يجيبها جون، لان كل فرصة للاهلي بمليون فرصة. لازم الاهلي يضغط من اول دقيقة، لازم مصر الكرة يحمس اللعيبة، لازم يكون في ضغوط على اللعيبة فعلا عشان ما يحصلش اي تعثر قدام المصري البورسعيدي. والنهارده تشكيلة الأهلي أتمنى يعني تشكيلة الأهلي محمد الشناوي في حراسة المرمى، مصطفى شوبير، محمود الزنفولي في حراسة المرمى، خط الدفاع محمد عبد المنعم وعمر ربيعة وعمر كمال عبد الواحد وكريم فؤاد، في خط الوسط مروان عطية. اما هنشوف النهارده هيشارك في المباراة ولا لأ. عندك أكرم توفيق، عندك أليو ديانج، عندك إمام عاشور ومحمد مجدي قفشة. على اليمين حسين الشحات او بيرستاو، رضا سليم على الشمال. وهنشوف هيبدا ازاي مارس الكوره، وقدامهم طبعا لا كهربا لا وسام ابو علي. اكيد يعني وسام ابو علي هو اللي هيبدا النهارده، لان هو واقف على رجله بدنيا ما شاء الله. لعب مع الاهلي 14 مباراه، سجل 11 هدف وكمان صنع 4. يعني معنى كده ان هداف ما شاء الله عليه، ربنا يحرسه من العين. و النهارده النهارده المصري البورسعيدي برضه عنده غيابات زي ما الاهلي عنده غيابات. واتمنى من الله ان الاهلي يبقى قد المسؤوليه النهارده، واللاعيبه تنزل رجاله، لازم ينزلوا رجاله من بدايه المباراه، ما يفرطوش في المباراه، لان الماتش النهارده هيبقى ماتش صعب جدا على النادي الاهلي. واتمنى يعني لعيبه الاهلي يكونوا حفظوا المصري كويس، حفظوا اللعب بتاعهم، حفظوا الطريقه بتاعتهم، لان النادي المصري شرس جدا هجوميا، وخط الوسط بتاعه كويس كمان. هو غايب منه لعيبه برضه كويسين، بس احنا برضه غايب عندنا لعيبه، فبالتالي كفه متوازنه ما بين الاهلي والمصري. واتمنى من الله الاهلي يكسب 2-0، وكمان الزمالك يكسب 1-0 على الاقل، يعني عشان تكون في صالح النادي الاهلي. ونشوف النادي الاهلي في اول مره من بدايه الموسم يتصدر الدوري، لان فعلا الاهلي يستحق يتصدر الدوري ويستحق ياخد الدوري ال 44. واتمنى من كل قلبي اللعيبه تكون نازله جاهزه، نازله فاهمه، ما تفرطش في لعبه، كله يبقى حماسي زي اكرم توفيق، يكونوا بالند المصري البورسعيدي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، واتمنى 2-0 للنادي الاهلي، واشوفكم بعد المباراه.